كوكو مي شابوبيت اكوا فينا. علاش؟ حيت الهضره فينا اللهم نديرو اللي بغينا، ناخدو رشفه. اوكي شوف، كام داون. ملي نقول لك كام داون يعني كام داون، تهدن اي حاجه كديرها، كتهضر مع صاحبتك كتشاطي، حبس حبس حبس. غتجيب ورقه وستيلو، حيت اليوم غادي نجاوبوا على واحد السؤال اللي ديما كنسمعو فيما كنحل الانستغرام كل نهار. طونيو اش من كاميرا خصني نشري؟ حمزه باش تنصحني؟ كوكو tes photos sont adorables. tu me conseilles quoi comme caméra؟ هاد الكريسيون هادي. ولا شوف، راه بحال كتمشي عند شي واحد كيسوق وكتقول ليه شاف كتسوق، قول لي بغيت نشري طوموبيل. ما يمكنش. هادو دي كيسيون كنسميوهم دي كيسيون اللي هما ابيدار. دي ابيدار صافي دي كيسيون اللي هما واسعين تري باغ. ما نقدرش نجيو نبدا نجاوب دغيا. ولا اجي نتايا باغي تشري كاميرا، خذ هاد الريفيرونس. اجي انت باغي تشري كاميرا هكا. ما يمكنش هادشي، ما يمكنش. ما كاينش شي واحد في العالم غادي يدخل غادي يقول لك هاك شري هادي. علاش؟ حيت اون با ما عندناش نفس الاوزاج. يعني لي بوزوان ديالي انا ماشي هما لي بوزوان ديالك نتايا، ماشي هما لي بوزوان ديال شي فوتوغراف برا، ماشي هما لي بوزوان ديال خوك الا كان كيدير نفس حتى هو الفوتوغرافي. يعني كل واحد ولي بوزوان ديالو الاوزاج. علاش انا غادي ندير ديك الكاميرا؟ كاين هذا اللي غيبغي يديرها بور يوتيوب، هادي ميك اب ارتيست غتبغي تصور بها فيديو ديال الميك اب، هذا غيبغي يدير لي فيديو كليب، هذا غادي يبغي يصور العراسات، هذا غادي يبغي يمشي بعيد في السينما ويبدا يخدم داكشي ديال سينماتوغرافي. كاينين بزاف ديال الاستعمالات. وعاد عاوتاني كاين البيدجي، والبيدجي هو اللي كيقدر يحكم عليك. حيت تقدر تكون عندك امكانيه انك تجيري واحد سوني اس 3 ولا واحد الكانون كذا ولا هادي ولا هادي، مي البيدجي ديالك ما كيسمحش لك انك تاخذها. هذا مشكل طرالي وطرا بزاف ديال الناس. علاش؟ حيت حنا كمغاربه كناس في شمال افريقيا القدره الشرائيه ديال الشعب باكمله ضعيفه بزاف، مقارنه بكاميرا اللي كدير مثلا 25000 درهم ولا 20000 درهم، وانت يلاه عندك 20 عام ولا 22 عام. يعني صعيب انك خصك دير بزاف ديال الساكريفيس باش تاخذ هذا الشيء. داز منه اي واحد بدا في هذا الشيء هذا. الناس لي فوتوغراف ديال برا ولا ملي كتمشي تشوف دي فيديو في برا من لو كيقول لك شوف كاينه سوني A6400، كاينه سوني A7 III. ملي كتجي تقلب انت في داك الشيء كتلقى هذه دايره 6 مليون، هذه دايره 3 مليون. دونك تشي ابوندون. انا بغيت ندير هاد لا فيديو هذه على اون باز اللي هي ماروكان، على اون باز اللي غادي مشيت بها انا وانا غير نصحتكم. يعني هادو ماشي سو سون با دي ريغل اللي ابليكابل على كل شيء، و سو سون با دي ريغل اللي خاصكم نتوما تخدموا بهم، مي سو سون دي ريغل اللي انا خدمت بهم و جو بارطاج داك لي كونيسونس ديالي معكم نتوما معايا. دونك كيف ما قلت لكم لي بوزوان كيختلفوا من واحد لعبد الواحد، كل انسان عنده احتياجات ديالو. دونك هنا ما حدكم كتشوفوا هاد لا فيديو هادي غادي تبداو ديجا ترسم لكم في الدماغ ديالكم الكاميرا اللي غادي تخصك. اي بيان سور في الاخر ديال لا فيديو غادي نقول لكم دي ريفيرونس اللي انا خدمت بهم، دي كاميرا اللي انا خدمت بهم، و نعطيكم بيان سور حتى الثمن ديالهم، حيت الثمن هو اللي كيحكم في اخر المطاف. اي سي فوزيت كونفانكو ولا الا كنتو تقدروا تاخذوهم ولا الا كنتو فريمون بغيتو تاخذوا دوك لي كاميرا، تقدروا تهضروا معايا في انستغرام نوريكم شكون الناس اللي كيشريو اللي كيبيعوهم، نوريكم فين تقدروا تشريوهم على حسب فين ساكن. كاينين دي فوندور اللي هما مزيانين في انستغرام، كاينين الناس اللي كنعرف في الرباط في كازا، ماشي ناس كنعرف في الرباط زعما الوزاره، لا ناس كيبيعوا هادشي ديال سافانتيكس. الحاجات كتختلف من واحد لواحد، حتى الكاميرات كيختلفوا. يعني سوني في اللو لايت يعني في الظلام ولا في شي بلاصه ما فيهاش الضوء بزاف كتخدم واعره، في لي فيديو خطيره بزاف. باغ كونطخ صعيبه في ليزاج ديالها وغاليه في الثمن ديالها، والمشكل ديال لا باتري عندها ما كدومش بزاف حيت صغيره في لاطاي ديالها. دوز الكانون اوتو فوكس ديالها خطير بزاف. الكولور لا سيونس ديال لي كولور ديالها يعني تصورها كيف ما كتخرج من الكاميرا تقدر تبارطاجيها ديريكت بلا تريتمون بلا والو. كانون واعرين في هادشي هذا، لا باتري ديالهم واعره ساهله في الاستعمال ديالها، مي باغ كونطخ بالليل ولا في لي فيديو شويه ناقصه. اونتر بارونتيز هادشي اللي كنهضر عليه دابا في لي كاميرا اللي هما قل من ديك 7500 درهم اللي قل من 8000 درهم. ملي كندخلوا في لاكام بروفيسيونيل ما كتبقاش تلقى هذا المشكل هذا. كيف ديك الساعه غير بريفيرونس ديال ليوزاج. بحال دابا انا عز لي الايفون ما غاديش نقدر ناخذ اس 10، هاد السيد كتعجبو سوني ما غاديش ياخذ كانون، دا كتعجبو باناسونيك ما غاديش ياخذ سوني بحال هكا. مي ملي كنمشي كنقول لكم على لتحت هذيك لا غام ديال لي ديبيوتون ولا ديال لي زاماتور
ملي كطلع الفوق شويه ما كيبقاش هادشي هذا، كتولي كيسيون ديال لاطاي، كيسيون ديال الباتري، كتدخل في دي ديتاي اللي هما اكثر ديال الفريمز، ديال فول فريم ولا ماشي فول فريم. يعني هادشي من بعد ان شاء الله غادي نهضروا عليه في نوتخ فيديو. مي دابا كنهضروا على الناس اللي يلاه بادين، الناس اللي كيقلبوا على انهم يشريو كاميرات، حيت هذوك الناس اللي كيعرفوا شنو هما الفريمز وكذا وهادي عارف شنو غادي يشري، كيستنى غير يوجد البيدجي ديالو غادي يمشي يشريها. دونك دابا بدات كتبان لكم شويه الصوره. اذا قبل ما نسول انا راسي واش نقدر نشري هاد الكاميرا ولا واش خاصني نشري كاميرا، نمشي نسول شي واحد وفلان واش من كاميرا ناخذ، نعرف براسي بعدا واش نقدر نميتريزيها. يعني نمشي نسول واش غادي نشري طوموبيل، نعرف راسي واش غادي نقدر نسوقها. هادشي ديال نسوقها ولا ميتريزيها هما لا باز ديال الفوتوغرافي. كاينين دي تيرم وكاينين دي تكنيك اللي خاصهم يكونوا عندنا بريروكي، يعني داكشي يكون قبلي عندنا ديجا باش نقدروا الكاميرا شديناها نتوانسوا معاها شويه. ابري ندوز المود مانيوال، حيت اللي كيبقى في مود اوتو كيبقى ديما محدود في الكرياتيفيتي ديالو، كيبقى ديما محدود في داك الابداع ديالو. دونك ابري كدوز المود مانيوال. انا بيناتنا دابا شوف بيناتنا، الا كنتي كتشوف راسك باقي معطل شويه في هادشي، انفيستي في السافوار فير ديالك، يعني عمر راسك مزيان بهادشي و ميتريزي هادشي. غتخدموا بالتليفون ديالك. شوف حنا في واحد الوقت 2020 راه ماشي هو داك 2011 كانوا التليفونات عيانين وكذا، كاين ايفون 7 كاين ايفون 8 كاين اس 10 كاين اس 9 كيصوروا واعرين، وهادو دي تليفون لي بلوز او موان في المتناول 3000 درهم 2700 3500. هادو تليفونات في المتناول وكيصوروا بال 4K وكيصوروا تما بسلو موشن. دونك ما غاديش تلقى مشكل وتقدر تعلم فيهم بزاف ديال الحوايج. يعني كيف ما قلنا داك شوف كاينين جوج ديال لي فيديو في اي جي تي في ولا ثلاثه درتهم في انستغرام، اللين ديال انستغرام هو كاين لتحت، دخلوا تفرجوا فيهم ابخي رجعوا ولا شي سالي لا فيديو وسير تفرج فيهم غادي تعرف علاش كنهضر. حيت التليفون ديالك هو البيرمي باش تشري كاميرا. شوف انا بالنسبه ليا بديت دوز بزاف ديال لي كاميرا صغار وعاديين وكذا، عاد وصلت للسوني اسات 3 وملي غادي نحس براسي صافي حديتها داك ستاج الاخر، ابخي غادي ندوز نقدر نشوف بلاك ماجيك ولا نقدر نشوف الريد ان شاء الله مع الوقت. اما باش زعما ايماجين انا يلاه بديت اليوم ولا هاد السيمانه بديت وليت باسيوني باش ديال الفوتوغرافي، واخا عندي الفلوس غنجيو غنشري اسات 3 نيشان غادي نخسر فلوسي فابور. حيت شوف غتشوف فوتوغراف انستغرام، انا كنهضروا على اليوزاج ديال انستغرام تصاورات زوينين وكذا، غتشوف واحد السيد في انستغرام عنده سوني اسات 3 كيدير تصاور واعرين مستبين، وغتاخذ نتايا املا فيك انك غادي دير بحال دوك التصاور، ما غتلقاش داكشي اللي بغيتي، وغادي تقدر يطلع لك الدم وما تابوندوني هادشي كامل. دونك نبدا بالتليفون ديالي، وكيف ما كنقول لكم في انستغرام ديما نعصرو نخرج منه لو ماكس. ابري ديك الساعه ملي كنبدا نطور لي كومبيتونس ديالي وكنبدا نطور دوك الكرياتيفيتي ديالي وانني كنبدا ندخل في الدومين بشويه بشويه، هنا كنعرف راسي انني خصني فين نزيد نطور راسي وخصني فين نزيد نتعلم. دونك لا نقدر نقول انني قادر نشري كاميرا ياك. دونك قادر نشري كاميرا، ديك الساعه كيجي البيدجي ديالك. هنا فين كيجي السؤال ديال البيدجي، شحال غادي نخسر انا في هاد الكاميرا؟ حيت راه سي ان انفستيسمون، راه ما ساهلاش سورتو الا كنتي كدير هادشي غير اليوزاج ديالك. الا كنتي غير شاري غير باش تعلم وباش تلاقي يديك راه غتحط فلوس صحيحه. ما يمكنش تحط فلوس صحيحه وانت ما متمكنش من داكشي. دونك انا باش كنصحكم كوم دي كاميرا كوم دي ريفيرونس اللي تقلبوا لهم في افيتو ولا في ماروك انونس ولا في في انستغرام ولا في فيسبوك ولا لي جروب ديال البيع والشراء. عندكم دي ريفيرونس اللي انا دوزتهم وخدمت بهم وطورت راسي بشويه بشويه. انا اول كاميرا بديت بها هي كانون 500 دي ياك. كانون 500 دي سهله في الاستعمال ديالها، فيها اوتو فوكس فول اتش دي في لا فيديو. هاد الثلاثه هادو تقريبا شي 18 ميجا بيكسل في لا فيديو في لا فوتو. دونك هاد الثلاثه هادو كافيين ان اي واحد ممكن ياخذها ويبدا بها دي فيديو في يوتيوب ويدير بها دي فلوغ ويدير بها دي توتوريال في يوتيوب ولا يبدا بها المحتوى ديالو في انستغرام. كافيه بزاف. الثمن ديالها ما بين 2500 حتى 3000 درهم. هاد الكاميرا تقدر دير بها كلشي. خدمت بها ميم واحد الفيستيفال ديال العنب كيدار في ماشي ديال العنب كيدار في بوزنيقه، فيه تصورت بها واحد الجروب. دونك
كافيه انك تبدا بها. كاينين دي كاميرا اللي هما بقل من داك الثمن، وكاين علاش ما بغيتكمش تاخذهم. هذوك لي كاميرا اللي هما قل من هذا الثمن ديال 1500 درهم ولا 1000 درهم ولا 1200، هاد لي كاميرا هادو سو سون دي ريفيرونس اللي داروا في 2001 2002. اول حاجه غادي تلقى الكابتور ديالو مسخسخ عيان مطحطح، دونك ما غاديش تخدم بها بزاف ديال الوقت. ثاني حاجه كنشوف ان ايفون 7 ولا ان سامسونج اس 8 ولا اس 9 احسن منها بزاف. دونك الا عندك واحد التليفون اللي هو بلوز او موان عادي شويه وبغيتي انفيستيو باش انك تبدا تصور مزيان، تقدر دوز الايفون 7 ولا ايفون 8 ولا اس 9 ولا كذا ولا هواوي بي 10 ولا كذا، وممكن تخرج احسن من دوك الكاميرات اللي خارجين في 2001 2002. اوكي داكشي علاش انا قلت لكم من 2500 درهم وانت غالي. هادشي ماشي عياقه ولا كذا، غير تنعطيكم باش انك تاخذ شي حاجه وتفرح. اما كاينين كاميرات ب 1000 درهم ولكن راه غتمشي تشريها ما تقول علاش شريتها، تليفوني كيصور احسن. انا بغيتك تقول هاد الهضره هادي وبغيتش انا نعطيك هاد لافورماسيون هادي. دزت 300 دي علاش؟ حيت فيها ليكرون روتاتيف كتخرج، نقدر نشوف راسي، نقدر ندير دي فلوغ، نقدر نصور راسي وانا كنشوف راسي. هذا سي ان بوين دو بلوس. علاش؟ حيت الا عندك كاميرا ما كتخرجش ليها ليكرون، خاصك ابري تاخذ ان مونيتور ديال 3000 درهم ولا 4000 درهم. دونك الا كانت عندك كاميرا كتخرج سي ديجا واحد الربح اللي هو كبير، وتقدر تصور راسك براسك. يعني خرجتي لشي بلاصه كتشوف راسك ديجا في هذيك ليكرون ديال الكاميرا. اي tu peux بحال هادي 70 دي شفتو. دونك هاد سوني ما فيهاش، انا دابا كنصور على الله، مي هادي نقدر ندير لعيب ديال بحال هكا، لعيب ديال باخره وليدات. المهم كيف ما كيديروا الدراري. اي مورا 600 دي دزت ل 700 دي. 700 دي هي بحالها مي فيها التاكتيل، فيها ليكرون تاكتيل. هادشي فاش غادي يعاوني في انني نبقى نصور لي فيديو مزيان وانني نبقى نتحكم في الفوكس ديالي غير بالتاكتيل، شوز كي زوينه. اي بيان سور دابا كانون عندهم واحد لو سيستيم ديال انك على حساب هاد لو شيفر اللي هنايا كاينين الالوفات وكاينين المئات وكاينين دوك العشراوات زعما، وعاد كاين الصغير كاع. دونك كيف ما قلت لكم هذه 70 دي زايده واحد شويه على هذوك الاخرين باش بليكرون روتاتيف اول حاجه والباتري كبير ياك. وصراحه هاد شوف انا اللي كيجي عندي كنقول ليه كنحاول نعرف لوزاج ديالو والبيجي ديالو، كنصحو بهاد 70 دي. كاميرا واعره، الباتري ديالها كبيره بزاف. غنوريكم ما عنديش هنايا مي ممكن تشوفوا هنايا الباتري قداش. ليكرون روتاتيف، فيها الفلاش، فيها بزاف ديال لي مود. يعني شوف هادي ممكن دير بها بزاف ديال الحوايج، وتا هي خدمت بها، صورت بها شايفين، صورت بها غرافاتا. المهم صورت بها بزاف ديال اللعيبات، درت بها دي شوتينغ في استوديو ولا على برا. صورت ليا واعر بزاف، خصني غير تانفيستي في شي اوبجيكتيف اللي هو مزيان. دونك كيف ما قلت لكم انا غادي نمشي معكم دابا في لي ترونش ما بين 2500 حتى ل 5000 درهم. عندكم 500 دي، 550 600 700 دي. هادو كلهم دي كاميرا دونطري د كام واعرين بزاف اللي ما غاديش تندموا الا خديتوهم. ابري ما بين داك 3500 ولا ديك 4000 درهم حتى ل 5500 درهم كنصحكم بهاد 70 دي. هادي شوف هادي حيت انا دوزات معايا دابا شي عام ونص ولا عامين تقريبا. هادي كنصحكم بها بزاف. علاش؟ حيت كاميرا واعره تقدر تخدم بها ماشي دي بروجي، ما تقدر تطور المحتوى ديالك بيان سور. ابري كاينه حتى 60 دي، كاينه 70 دي و 77 دي اللي هما تقريبا بحال. كاينه 5 دي مارك 2. دونك هادو كاملين كاميرات اللي هما واعرين، فيهم 60 فريم في الفول اتش دي. يعني تقدر دير سلو موشن شويه. هادشي من بعدو غادي نهضروا عليه. مي هاد 70 دي 60 دي 5 دي مارك 2 هادو كلهم تقريبا في هاد لاغام ديال 4700 حتى ل 5500 درهم. اللي غادي ننصحك به الا خديتي بحال هادو انفيستي في شي اوبجيكتيف اللي هو زوين. باغ اكزومبل 24 70 لوفيرتور 2.8 الثمن ديالو تا هو تقريبا بحال البواتي، مي غادي تشوفوا ان تقدر تعطي لو ماكس بالكاميرا ديالك. ملي كتشوف راسك صافي بديتي كتطور شويه وبديتي كدير تصور واعري وبديتي كتمل من هاد الكاميرا اللي عندك وكتقلب على ما هو اكثر واكثر، ديك الساعه كتولي تدخل في هذيك لاغام ديال 6000 درهم للفوق. 6000 درهم للفوق شوف اونتر بارونتيز ماشي دي كاميرا اللي غادي تخدم بهم كليبات وغادي تصور بهم افلام، ماشي افلام قصيره زعما
مش سو سون با ما دخلناش في لا غام برو. لا غام برو باقي ما دخلناش فيها. علاش؟ حيت دابا دازت الوقت بزاف. شحال هادي مثلا في 2010 ولا 2015 كانت ممكن هادي تخدم بها بروجي، تضرب بها كليب، تضرب بها شي حاجه ديال ريل استيت ديال يبدا شي حاجه ديال الاقامات، شي حاجه ديال البراندينغ، شي حاجه ديال الكوميرسيال. كانت هذه ممكن تخدم بها. مي ما حد الماتيريال كيتطور حتى لي بوزوان ديال لي كليون اللي تيقلبوا على هادشي تيتطور حتى هو. دونك ابخي كتدخل في ديك لا غام ديال ما بين 6000 حتى 10000 درهم. هنا كتدخل في سوني A6300، كتدخل في كانون 80 دي، كتدخل في كانون 7 دي، كتدخل في كانون 6 دي. يعني كاين كانون 5 دي مارك 3. هادو كاملين كاميرات اليوم واعرين. وغادي تشوف ان سيرتو في لا فيديو، سيرتو في لا فيديو اللي ولاو واعرين بزاف. كيتزادوا لي ميغا بيكسل في لي كاميرا. ما كتبقاش تصور ديك 18، كتصور ب 20 ولا 23 ميغا بيكسل. كتولي كتقدر تيديتي تصاور مزيان، حيت كاينين دي زيماج اللي عندهم الفورما ديالهم راو RAW، يعني انك تقدر تخدم بهم كيف ما بغيتي في لايت روم ولا في فوتوشوب ولا في لي زابليكاسيون ديال المونتاج. دونك كتبدا تحس راسك انك بديتي كتدخل شويه في بروفيسيونيل. اي ابخي ديك الساعات كتجي ديك لا غام ديال برو ديال سوني A7 III ديال مارك 3 ديال كانون 1 دي اكس كدا. مي داكشي غالي شويه وداكشي زيد في الثمن. انا ما كنصحكمش انكم تمشيو من لو بوين ديبار لشي كاميرات اللي هما غاليين. علاش؟ حيت كيف ما قلت لكم قبيله ما غاديش تميتريزيها مزيان وغادي تحس راسك انك سوزيستيمي حيت واحد عنده بحاله وكيدير شي حاجه اللي بانه عليك. دونك سير ديما على قد جيبك وعلى قد لي كومبيتونس ديالك. لي كومبيتونس كيتزادوا كاين لي باغ كتخزن الفلوس، كتخزن ملي كيوليو قد لي كومبيتونس قد البيدجي كيتزاد البيدجي شويه. الوغ لا خصني نطلع الكومبيتونس اي غادا بحال هكا. دونك ديما خلي لي كومبيتونس ديالك مع مقادين مع البيدجي ديالك. علاش؟ باش ما تجهدش راسك وما ما تحمس راسك فوق الطاقه ديالك. اي باش ما تضيعش عاوتاني الفلوس. حيت الا غنبقى نعاود لكم راه ماشي من الاول غتاخذ سوني A7 III رونين كذا وهادي مشيتي. عاد ديك الرونينغ كيف ما قلت لكم كيف ما غنقول لكم كل كاميرا غتشريها غادي يخصك معاها باتري زيد، غادي يخصك معاها جوج ولا ثلاثه ديال لي كارت ميموار، غادي يخصك معاها ان ساك، غادي يخصك ابخي بيسي الا ما عندكش. دونك فكر راه ماشي غير داك لو بيدجي ديالك هو اللي غتمشي تشري بيه ديك الكاميرا وغترجع. لا، خصك تاخذ شارجور، خصك تاخذ سنطار، خصك تاخذ سيرتو انا حنا في المغرب كنشريو غير البون اوكازيون. اللي كيشري جديد ما جديد قليل شويه صعيب تاخذ جديد حيت كيكون غالي. دونك غير البون اوكازيون هو اللي خدام كتاخذ شي حاجه دو بون كاليتي. دونك فكر انك مع كل كاميرا خصك ميكرو الا بغيتي تصور، خصك لايتنينغ، هادشي كيجي من بعد. مي غير شي خصك تفكر فيه. خصك ملي اساسي خصك كارت ميموار، خصك باتري. ابخي خاصك باش انفيستي في اوبجيكتيف جديد اللي هو احسن واحسن واحسن واحسن. داكشي اللي كدير انا دابا خديت انا البواتشي اللي كان خصني. دونك غادي نبدا انفيستي في لي زوبجيكتيف. الا بغيتي دوز لو مون ديال الفيديو يعني فكر انا خاصك اللايتنينغ، انا فكر انا خاصك رونينغ ستابيليزاتور، فكر خاصك ميكرو. كلشي كيجي مع الكاميرا بوحدها كافيه باش تبدا. مي كيف ما قلت لك نطور لي كومبيتونس، نطور البيدجي، نزيد كاميرا باش نطور لي كومبيتونس وغادا بحال هكا. دونك جيسبيغ هاد لا فيديو تكون وصلت لكم واحد غير 70% من داكشي اللي غادي خاصكم. لو شوا كيبقى ديالك نتايا الساط ولا انت ديالك الساطا. علاش؟ حيت ما كاينش شي واحد غادي ينصحك بهذيك الكاميرا غادي تاخذ. انا نقدر نجاوبك في انستغرام غنسولك وكذا وهادي مي جيسبيغ ان هاد لا فيديو تكون جاوبات على كاع لي ريبونس ديالكم. ميرسي بوكو، وصلنا ل 500 ابوني. دونك هاد لا فيديو هادي ما كرهتش نوصلوا بها ان شاء الله ل 700. ميرسي على السيبور ديالكم. لو لين ديال انستغرام اي توجور ديسپونيبل في لا بوات ديال الديسكريبسيون. جايين بزاف ديال لي فيديو، جايين بزاف ديال لي بروجي مورا الكونفينمون. خليت لكم الراحه، عييت او لا لا. المهم كنصوروا دابا كنصوروا سميتهم السوفت بوكس غتكون كاليتي بان لكم شويه زايده عليك شويه بروفيسيونيل. سي سا هادي الفيديو. بغيتو نبقاو شويه نبقاو كام داون درني ظهري نشرب الماء. تشوس فريكس بوكس يو.